انت اللي جبتيها، قلت لك عمل ما في ما في بس هدول اغلى. يلا معلش. بعدين عم بتحط تصوري؟ ليش شو ما بيسوى؟ البنك فقعت. قلت ما بيصير لها شيء، مية قلت بنزين. اوه احلى ريحه، ريحه البنزين. بعدين هلا بتاخدي receipt من هونيك، مثل لما كنت امسك عمبورة اليكسي. يلا شوف يلا شوف ابدا هيك. بعدين για να πάρετε απόδειξη, return back to the payment. وين فندق؟ απόδειξη. ايه شو بعمل؟ وقفت لولو، شوفي 50 50 50 يورو. 49.90 شيء. يلا هلا وقفي. هلا بتولعينا، ما توقعيهم. عملت لي plaque، بطلت تطلع. يعني ما لازم نتعلم كيف بطوط، وانا ما انا مرة متعلم. هيدا كيف بفوت ال air ال air فيه شو بعرفني ده كيف عم يفوت. ما بيفوت air فيه. فات. شو بك مثل المنغولي؟ receipt هون يا حوا، receipt هون بدك. ايه طيب ما هون بتكبسي هون بيطلع receipt هون، بعدين بتحطي πατήστε το for receipt, press 2. عملنا press بعدين يا حوا receipt ظهر ما ظهر؟ بدنا ناخذها بالسوق. Okay طيب. شو ال okay؟ ما بعرف. شو بدك بدك؟ طيب ما صار بعدين. طب لشو بدك ال receipt؟ كيف؟ You don't need it. بلا I need it. I need it for my اسمعي. ما معك واحد simple. شو خربنا؟ هون الكارتة بتطلع وحدة. لا لازم يطلع وحده. بدك تحطي 2 on the keyboard plus 3 لانه انت استعملت ال pump number 3. عملت ذات الشيء. اسمعي اجا واحد قال انا ما βοηθήσεις. شو بدك؟ ها طلع خلص. بيكي بيكي ευχαριστώ. خزقيها. Πρώτη φορά βάζουμε εμείς. Very good.